سلام منيتات، نتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديده، وهاد لا فيديو هادي غنوريكم كيفاش نقدروا نفصلوا اون روب دو بلاج ولا فراشه اللي نقدروا نلبسوها في البحر بحال الشكل ديال كاشمايو باسهل طريقه. واخا تكونوا عمركم ما فصلتوا في حياتكم بحالي، غادي تعلموا هذا الدرس هذا بطريقه زوينه وطريقه باش نقول لكم زعما ماتيماتيك اللي غادي تسهل عليكم وتقدروا تفصلوا بها فراشات يكونوا طوال، يعني ماشي غير ديال لا بلاج، اي نوع من الفراشات. الا كنتوا اول مره كتشوفوني في هذه القناه فمرحبا بكم في القناه ديالي سوها لايف. تابوناو معايا، خليو لي كومونتير وواحد لو لايك الى عجبتكم لا فيديو. الوغ اول حاجه غنحتاجوا ليها البنيتات هو لو باترون هو هاد الورقه هادي دايره بحال هكا راه كيتباعوا. دونك هاد لو باترون لاش غادي يليق لينا، غادي نيماجينيو انه هو لو تيسو، دونك هو اللي غناخذوا فيه لي ميزور ديال اللبسه اللي غنصايبوا. هذا بحال هو الثوب، غنشدوها وغنطويوها على جوج على الطول ديالو. نطويو هاد الورقه ديال الباترون سور دو. هذا هو لو تيسو ديالنا ملي طويناه على 4. دونك الجهه اللي قدامي خصها تكون بليي والجهه دو لوتر كوتي تكون هكذا محلوله. لو بروميير بوين اللي غناخذو هو لو بوين ديال الرقبه ولا ديال العنق. دونك هو هذا، نجيو هاد ليكستريميتي كنسميه لو بوين ا. غادي نعبرو بلو متر روبون العنق ديالنا ولا الرقبه، كناخذوا لو متر روبون هكذا. اون سير با، ما كنزيروش بزاف على العنق ديالنا، بيان سور ما غاديش تجي قاجانه. دونك اون فا لا بروندر كوم سا. باغ اكزومبل انا لا ميزور ديالي لقيت 36. دونك اون تروفي في المحيط ديال الرقبه 36. دونك واحد القاعده كتقول لينا غادي نقسموا 36 على 6. 36 sur 6 ça nous donne 6 cm. هذيك لي 6 cm غادي نزيدوا عليها واحد لي 2 cm parce que c'est une robe de plage, elle doit pas être serrée. donc هنا عندنا في لو توتال 8 cm هي باش غادي ندخلوا. دونك غنعبروا 8 cm et on trace. هاد لو بوين غنسميوه لو بوين بي. دابا غادي نجيو نديرو التقويره ديال لو دو. غادي دائما غادي نهبطو من لو بوين ا حتى لهاد لو بوين، غنهبطو ب 3 سنتيمتر. هادي حتى هي قاعده، ديما كنهبطو ب 3 سنتيمتر. 3 سنتيمتر. هذا هو لو بوين سي. دونك بغيتكم تعقلوا معايا على واحد الحاجه مهمه. هذا العظم هذا هو لو بوين بي، و لو بوين ا هو لو بوين ديال العنق ديالنا ولا ديال الرقبه. دونك لو بوين ا لو بوين بي اللي هو العظم، اي لو بوين سي ديال التقويره ديال لو دو كيجي من الجهه الاخرى باسكو سي لو دو. دابا غادي نعبروا قياس الكتفين. قياس الكتفين هو من هذا العظم هذا حتى العظم اللي كاين من الجهه الاخرى. دونك هذا هو العرض ديال الكتفين. انا باغ اكزومبل عبرت العرض ديال الكتفين ديالي من العظم اللي عندي هنا حتى الاخر اللي عندي دلوتر كوتي، جي تروفي 40 سنتيمتر. دونك ديما 40 سنتيمتر قاعده غادي نقسموها على جوج باسكو حنا دابا خدامين على هذا لو كوتي هذا. دونك نقسمو 40 سنتيمتر على جوج غادي تعطينا 20 سنتيمتر. هاد 20 سنتيمتر غادي نزيدوا ليها 1 سنتيمتر ديال الخياطه. دونك ديما زيدوا 1 سنتيمتر بيسكو ملي كيتخيط كيتقبض الثوب. غادي نعبر العرض ديال الكتفين، لقينا 20 وزدنا عليها 1 سنتيمتر الخياطه هي 21. دونك جاتني هنا. هاد لو بوين غنسميوه لو بوين دي. دونك دابا خصنا نعرفوا شحال بغينا في الكم، يعني بغيتوه نص كم 3 كار ولا مونش لونغ. خاصنا نعبرو. منين غادي نعبرو؟ غنعبرو من لو بوين بي هو العظم ديالنا هنايا، هو ديما اللي كناخذو منه لا باز. غنحطو هنايا المتر روبون هذيك النقطه وغنهبطو على الكمام بحال هكا وغناخذو القياس ديالنا.
دونك باغ اكزومبل انا لقيت في القياس ديالي انايا باغا حتى لهنا جي تروفي 40 سنتيمتر. دونك 40 سنتيمتر هي اللي غادي نتراسي في لو تيسو. دونك غنجيو من النقطه بي وغادي نعبرو 40 سنتيمتر. سوبوزون كو عندنا 40 هنا ماشي مشكل حيت حتى لو تيسو هذا نوريكم واخا ما توصلوش ل 40 في لو باترون ماشي مشكل باسكو سا سي اون ديمونستراسيون. غادي نسميو هاد لو بوين هذا لو بوين او. دابا من لو بوين ديالنا او غادي نطيحو الكتف ب7 سنتيمتر. سا حتى هي واحد القاعده باش غادي نحطو 7 سنتيمتر. كاين اللي كيدير 10 بون حنا هنايا غنديرو غير 7 وغنسميوه لو بوين اف. دابا من لو بوين بي ديالنا حتى لو بوين اف on va tracer. غادي نلاقيو هاد لي دو بوين. دابا غادي نعبرو لو كول دو دوفون. دونك tout à l'heure درنا لو كول دو دو ني التقويره ديال الظهر اللي وريتكم. دابا غادي نديرو لو كول دو دوفون كيجي من نقطه ا هي النقطه ديال الرقبه حتى لهنا. دونك القاعده كتقول الا بغينا كول غون كنعبرو من 8 حتى ل 12 ولا بغينا كول في كنعبرو من 12 حتى ل 20 سنتيمتر. بيسكو انا بغيت كول في بحال هذه اللي لابسه دابا جو في بروندر 20 سنتيمتر. من لو بوين ا غادي نعبر 20 سنتيمتر بيسكو سي اون روب دو بلاج خاصها تجي شويه محلوله. فوالا لو بوين ديالي ا غنعبر حتى نوصل 20 سنتيمتر. دابا غادي نلاقيو التقويره ديال الظهر اللي هي هذه سوا كديروها على مان كوم سا ولا كتستعملوا لو بيروكي الا كان عندكم. انتم شفتوا الفرق معايا هي بلو بيروكي سي انكور ميو باسكو كتراسيوها بيان كوم il faut. فوالا دونك غنلاقيو لو بوين جي افيك لو بوين بي باش يعطينا لو كول ديالنا في. دابا غادي نعبرو لو او د لا بواترين توجور من لو بوين ديالنا بي ديما كنعبرو منه. ها هو لو بوين بي. غادي نهبط كوم سا حتى لو بوين ديال لا بواترين اللي هو هذا. دونك باغ اكزومبل ايسي جي تروفي 25. دونك 25 في التركيز. لو بوين بي غنهبط هكذا لتحت. هذا هو التركيز ديالنا. دابا غادي ناخذوا القياس ديال لو تور ديال الصدر لو تور د لا بواترين. دونك كندوروا لو متر روبون هكذا الصدر ديالنا الوسط ديال لا بواترين كوم سا و دو ديريير ما خاصوش يجي هابط لتحت خاصو يجي في نفس لو نيفو يعني بحال من قدام بحال من اللور خاصو يجي طالع ما يجيش طايح. خاص لو متر روبون ديالنا يتحرك ما يكونش هيبر سيري يكون كيتحرك بحال هكا. شي موا جي تروفي 84 لقيت 84. هذا لو تور ريال ديالي. بيان سور ما غاديش ندير 84 وتجيني هكا فريمون سيري كوم جو فوز دي. هذه فراشه يعني روب دو بلاج خصها تجي شي شويه ملخوفه وتجي شي شويه عريضه. دونك دون سو كالا غادي نزيدو تقريبا واحد 20 سنتيمتر. دونك من 84 غادي تولي عندنا 104 سنتيمتر. هذه قاعده دائما بور لو تور د لا بواترين. اون فالا ديفيزي على 4 دونك غنقسموها على 4 غادي تعطينا 26 هي اللي غادي نطبقو في لو تيسو ديالنا. دونك من لو بوين اللي كنا تراسينا تو تالور من هنا غادي يدوز le tour de la poitrine. Donc on va le tracer. لقينا 26. دونك من هنا غادي نبداوها غنوصلو ل 26 وغادي نزيدو واحد 1 سنتيمتر ديال الخياطه. ça va nous donner 27 comme ça. دابا كنجيو نعبرو طول اللي بغينا يكون في هذه الفراشه. دونك ديما من لو بوين بي اللي هو هذا وغادي نعبرو حتى لاش بغينا الفراشه ديالنا توصل.
بغيتو حتى للركبه، بغيتو افون لو جونو، بغيتوها تجي طول من لو جونو. دونك سا ديبون على القياس اللي واخدين نتوما في الثوب ديالكم. باغ اكزومبل انا لقيت 92، دونك غنبدا من لو بوين ديالي بي، غادي نجي وغادي نعبر وغنهبط حتى توصل 92 بيسكو سا سي ان باترون. دونك غنوريها لكم ديريكتومون في الثوب التالي غادي يوصل. دونك دابا غادي نجيو لبلاصه ديال الخياطه. دونك لقينا توتالور في لو تور ديال لا بواترين 27. دونك بلاصه الخياطه غادي تجي من هاد لو بوين وحنا هابطين حتى لفين عندنا الطول ديالنا. دونك سي بون، كملنا لي ميجور ديالنا كاملين اللي كان خصنا نديرو. اون ريكابيتول، اول حاجه بدينا بها هي الرقبه اولا العنق، عبرنا 8 سنتيمتر اللي لقينا. دونك هي باش دخلنا من نقطه ا حتى النقطه بي. انسويت درنا التقويره ديال لو دو. دونك هذه قاعده بور لي ادولت كنديرو 3 سنتيمتر اي بور لي بوتي كنديرو 2 سنتيمتر. دونك هي باش هبطنا، دونك سميناها لو بوين سي من ا حتى سي. دونك من بي حتى سي اون تراس، هذه هي التقويره ديال لو دو. خي جينا نعبروا القياس ديال الكتفين. دونك القياس ديال الكتفين من هاد النقطه هذه ا حتى النقطه اللي وصلنا ليها بي كنا لقينا 21 سنتيمتر. هي هذه بزدنا بيان سور واحد ديال الخياطه. ومن النقطه ا حتى النقطه اللي رسمنا توتالور النقطه او، دونك ا او كنا لقينا 40 سنتيمتر. هاد 40 سنتيمتر ال كوريسبون للكمام، يعني فين بغينا الكمام يوصلوا. من لو بوين او هبطنا ب7 سنتيمتر. كيف قلت لكم هذه قاعده، كاين اللي كيهبط ب7 سنتيمتر باش يطيح الكتاف سي لا طومبي دي زيبول، وكاين اللي كيهبط ب10 سنتيمتر. حنا خدينا غير 7 سنتيمتر وسميناها لو بوين اف. انsuite جينا نقيسو لو كول ديالنا. دونك moi j'ai choisi un col V au lieu d'un col rond. خديت 20 سنتيمتر. نتوما تقدروا تاخذوا 8 حتى ل 12 الا بغيتوه ان كول رون. دونك عبرت حتى لهاد لو بوين اي سميتو لو بوين جي. انsuite عبرنا التركيز من لو بوين بي حتى لو نيفو ميليو ديال لا بواترين، لقينا فيه 25 سنتيمتر. اي انفان عبرنا لو تور دو لا بواترين من هاد لو بوين حتى لهنا لقينا 26 وزدنا ليه واحد ديال الخياطه سانوفي 27 سنتيمتر. دونك من هاد البلاصه ديال لو تور ديال لا بواترين بيان سور من هنا غتهبط تهبط الخياطه من هاد البلاصه. اي درنا اوسي طول ديال الفراشه اللي عبرناه توجور من لو بوين بي وهبطنا حتى لتحت لقيت 92 سنتيمتر. دونك اون جينيرال هادو هما لي ميجور اسونسييل، هادو هما لي ميجور المهمين اللي عندنا باش غنفصلوا هاد الفراشه. غنجيو دابا غادي نتخاصي لكم فين غادي نقطعوا التقويره ديال الظهر. كان غيتقطع وغنقطعوا اوسي التطيحه ديال الكتاف ولا لا طومبي دي زيبول. غنقطعوا من هنا لهنا وغنقطعوا من هنا لهنا. بعد ما قطعنا الثوب ديالنا غادي نحلوه كوم سا اون دو بارتي. دونك هاد لا بارتي هادي هي لا بارتي دو دو، كتجي بحال هكا. لا بارتي دو دو هي هادي، و لا بارتي الاخرى اللي غتكون لا بارتي دو دوفون. بارتي دو دوفون هي اللي غادي نقطعو دابا، هي اللي غيجي فيها لو كول. فوالا غنقطعو هادي. هذاك الشيء كامل اللي طبقنا في هاد لا بارتي هو اللي غنعاودو نطبقو في هاد لا بارتي. لي ميم ميجور غادي نعاودو ناخذوهم باش تكون الفراشه ديالنا بحال هكا. الثوب ديالنا طويناه على 4، المره الاولى على الطول المره الثانيه على العرض. دونك لا بارتي اللي من الجهه الاخرى كتكون محلوله هكا، ولا بارتي اللي من جهتي كتكون بليي.
لابارتي كلها غتمشي، وهاد لابارتي ديال الكتاف كلها غادي تمشي اوسي. وهاد البلاصه داكشي اش قلت لكم ديروا ان تري كي فيرتيكال حتى لتحت باسكو هاد لابارتي كلها غادي تمشي. غادي نحطو لا بارتي دو دو وغنحطو فوق منها لا بارتي دو كول دو ديفون. فوالا هكذا كتجي الفراشه ديالنا بعد ما فصلناها. هذه هي الطريقه الصحيحه ديال الفصاله ديالها، نتمنى انكم تكونوا فهمتوها مزيان. دونك هاد الفراشه ولا لا روب دو بلاج غادي ندير ليها في لي كوتي في الجناب ديالها هاد لي بونبون. هاد الشكل هذا كيجي زوين. جي شوازي هاد لو ستيل دو بونبون كي ملتي كولور و كي تري على لا مود و كيجي فريمون غزال. دونك بقى لنا دابا غير نخيطوها ونسقو فيها لي بونبون وتشوفوا لي ريزولطا فينال.